عاملين ايه يا ابطال؟ يا رب تكونوا بخير كده. ان شاء الله في الفيديو ده انا هبدا بالمحاضره الرابعه، ازاي تقدر تحصل على 30 نقطه يوميا. ان شاء الله عنوان المحاضره دي هو هاو تو تريد نيويورك لانش سيشن، يعني ازاي اقدر اتريد جلسه نيويورك لانش. طبعا المحاضره بتاعت النهارده انا مختص فيها البرايس اكشن بتاع يوم 10/7/2025، ومن حيث كده انا هبدا بالسلايد الاولى. الناسداك على الفريم اليومي، لو تفتكر يوم 9/7 قلت لك ان انا السعر هنا متفاعل مع الاوردر بلوك اللي موجود هنا، والسعر ابتدى يوم 9/7 يصعد ياخد الاول تايم هاي او القمه التاريخيه للناسداك بتسجيل قمه جديده يوم 9/7. وبما ان السعر صعد بقوه عشان يلكود الاول تايم هاي، وبما ان انا تحيزي بولش على الناسداك، فبالتالي انا من المفضل ليا ان انا اشوف السعر بيصحح لمستويات معينه وابتدي اخد تريد تكون في الاتجاه البولش بناء على التحيز الاسبوعي وبناء على التحيز اليومي. طيب ليه؟ لان دي شمعة يوم 9/7. الشمعة دي هنا اغلقت على اغلاق الشمعة السابقة اللي هي شمعة يوم 8/7 بجسم زي ما انت شايف هنا، وبالتالي التحيز بتاعي هيكون بولش لجلسة نيويورك سيشن اللي هي بتبدأ من الساعة 8:30 تنتهي الساعة 11. بما ان انا تحيزي بولش، انا ما ينفعش اروح اشتري من اي حتة في الشرط، يعني ده شيء منطقي وشيء بديهي. ما ينفعش ان انا النهارده يكون تحيزي بولش اروح من اي حته في الشرط واقوم رايح اشتري من اي مكان عشوائي. ليه؟ لان المكان العشوائي اللي انا هشتري منه ده هيترتب عليه كذا حاجه، منهم واهمهم هي ان انا هحط الستوب لوس بتاعي في مكان عشوائي. وبما ان احنا عارفين الماركت ما بيتحركش بعشوائيه، اذا لازم احط الستوب لوس بتاعي في مكان يكون نسبه احتمال ضربه ضعيفه وضئيله جدا جدا. طيب في ايه عندي بريميوم اري اقدر اعتمد عليه لو انا حبيت اشتري الناسداك يوم 10/7؟ اقول لك بكل بساطه انا عندي هنا الفوليوم امبالانس. لو رحت السلايد اللي بعديها كده هتلاقي السيبريشن اللي موجود ما بين الاغلاق بتاع الشمعه دي والافتتاح بتاع شمعه يوم 9. السيبريشن ما بين سعر الافتتاح والاغلاق اسمه فوليوم امبالانس. طيب ليه اسمه فوليوم امبالانس؟ لان بكل بساطه انا كان عندي الاغلاق في شمعه يوم 8 هنا عند نقطه معينه، وسعر الافتتاح عند نقطه مختلفه، ولكن الفوليوم امبالانس ده بيكون عباره عن inefficiency او عدم توازن في الماركت. بمعنى ايه؟ بمعنى ان انا لو قلت لك قارن ما بين الاغلاق هنا والافتتاح في الشمعة دي، وقارن ما بين الاغلاق هنا وسعر الافتتاح في الشمعة دي، هتلاحظ ان انا عندي مفيش اي مكان فاضي ما بين سعر الافتتاح وسعر الاغلاق. لكن هنا عندي في شمعة يوم 8 لحد شمعة يوم 9 اللي هي الشمعة دي، انا عندي هنا فراغ. الفراغ ده اسمه فوليوم امبالانس. طيب الفراغ ده بيكون عبارة عن ايه او بيمثل لي ايه؟ بكل بساطة الفراغ ده بيمثل لي ان السعر بيعرض عليا باي سايد ديليفري. لاحظ باي سايد ديليفري مش باي سايد ليكويديتي. باي سايد ديليفري حاجة وباي سايد ليكويديتي ده حاجه ثانيه. الباي سايد ديليفري يعني السعر بيكون صاعد بقوه وبيسيب لي الفوليوم امبالانس ده بدون ما يوفر لي عليه اي سيل سايد ديليفري، وبالتالي في شمعه يوم 10 السعر كان المفروض يوفر لي سيل سايد ديليفري، ولكن السيل سايد ديليفري ده لازم يكون عند مكان في لاكينج للسيل سايد او لمكان في نقص او في ان افشنسي في السيل سايد ديليفري. فبالتالي السعر لما هيجي يتحرك ويعمل اوفرنج للسيل سايد ديليفري او يديني شمعه هابطه على الفريم اليومي، اكيد الهبوط ده مش هيكون هبوط عشوائي، ولكن الهبوط ده هيكون لمكان السعر بيعمل لي فيه باي سايد ديليفري او بيوفر لي فيه باي سايد ديليفري، وفي نفس الوقت يكون في لاكينج في السيل سايد ديليفري. وبالتالي السعر لما نزل هنا للفوليوم امبالانس ده نزل عشان يعمل ريبالانس للفوليوم امبالانس اللي موجود هنا. لذلك الهبوط بتاع شمعة يوم 10 ده، الهبوط ده ما كانش عشوائي، الهبوط ده كان باستهداف الامبالانس اللي موجود ما بين سعر الكلوزنج برايس لشمعة يوم 8 وسعر الاوبننج برايس لشمعة يوم 9. جميل جدا. لو نزلت على السلايد اللي بعديها هتلاقيني عملت دروب او نزلت لفريم ال 15 دقيقة. انت شايف ايه على فريم ال 15 دقيقة؟ طبعا مش محتاج اقول لك انك لازم توقف الفيديو وتجاوب على السؤال اللي سألته لك دلوقتي، وبعد كده تستنى الإجابة بتاعتي وتقارن ما بين الإجابة بتاعتك وتشوف هل الإجابة بتاعتك كانت إجابة صحيحة ولا كانت إجابة غلط. هنزل للسلايد اللي بعديها. على فريم ال 15 دقيقة هتلاقي ان انا عندي هنا سيل سايد ليكويديتي
موجود هنا، وعندي الديلي فوليوم امبالانس اللي موجود على فريم اليومي. لو تاخد بالك السعر في جلسه نيويورك الساعه 9:30 اثناء افتتاح سوق الاسهم الامريكيه، السعر نزل بزخم ونزل بقوه عشان يلكود السيل سايد اللي موجود هنا، وفي نفس الوقت عشان يعمل معادله للامبالانس اللي موجود على فريم اليومي. وفي نفس الوقت السعر لما نزل وعمل لي الحركه دي، السعر كان نازل بقوه استهدافا للامبالانس اللي موجود واستهدافا للسيل سايد اللي موجود هنا. طيب جميل جدا. اثناء النزول ده الماركت وفر لي ايه؟ وفر لي فير فاليو جاب سلبيه اللي كانت موجوده هنا، وفير فاليو جاب موجوده هنا. طبعا الجابات دي ليها كلاسيفيكيشن او ليها تصنيفات، وبالتالي الجاب اللي موجوده هنا اسمها سيبي سيل سايد امبالانس باي سايد inefficiency، بمعنى ان السعر هنا اثناء الهبوط اللي نازل بزخم ده كان بيوفر لي سيل سايد ديليفري، وكان عندي لاكينج في الباي سايد ديليفري. يعني اثناء الهبوط اللي كان بقوه ده السعر ما كانش بيوفر لي اي فرص شرائيه. طيب لو جيت سالتك انا تحيزي بناء على الفريم اليومي كان ايه؟ طبعا تحيزي كان بناء على الفريمات الكبيره زي اليومي وزي الاسبوعي، كان تحيزي بولش. وبالتالي لو الماركت وفر لي جابات زي كده انا تلقائي هفهم ان السعر في توقيت معين لازم هيوفر لي باي سايد ديليفري. طيب ليه؟ لان السعر لما بيتحرك، وده اول شيء انا قلته لك في محاضره السيوله، لذلك قبل ما تحضر سلسله المحاضرات دي لازم تكون حاضر السيوله وفاهمها كويس، حاضر الديلي بايز والويكلي بايز وفاهمهم كويس، عشان تبقى انت ماشي معايا هنا خطوه بخطوه. لو تفتكر في محاضره السيوله انا قلت لك ان السعر بيتحرك باستهداف الانفشنسي او باستهداف الفير فاليو جاب. رقم 2 السعر بيتحرك باستهداف الليكويديتي. جميل جدا. اثناء حركه السعر للاسفل السعر هنا استهدف الفوليوم امبالانس وهي الانفشنسي، وفي نفس الوقت السعر نزل استهدف السيل سايد اللي موجود على فريم ال 15 دقيقه. اثناء نزوله للاستهداف ده السعر خلف لي وراه ايه؟ هتلاقي ان السعر ساب لي الجاب السلبيه اللي موجوده هنا والجاب السلبيه اللي موجوده هنا. وزي ما انا فهمتك في حاله ان السعر كان بينزل وبيسيب لي جابات زي كده، فالجاب ده من النوع ده اسمه سيبي سيل سايد امبالانس باي سايد انفشنسي، فبالتالي السعر لازم يصعد ويعمل معادله للرنجات دي بالكامل. لكن الفكره بناء على التحيز بتاعي ازاي انا هعمل كابيتاليزيشن من المعلومات دي، ازاي اقدر استفاد من المعلومات دي. بكل بساطه عشان اجي استفاد من المعلومات دي انا مش هينفع استفاد عليها من نفس الفريم، لازم انزل على فريمات صغيره وابتدي اشوف الحركه اوضح وبشكل اوضح. جميل جدا. لو نزلت على فريم الدقيقه، ده فريم الدقيقه زي ما انا بوضح لك دلوقتي، دي طبعا الجاب السلبيه على فريم ال 15 دقيقه. وبالتالي لو انا كان عندي جلسه نيويورك اللي هي بتفتح الساعه 9:30 تغلق الساعه 11، كان عندي الجلسه دي كلها بيرش او ماشيه في اتجاه واحد وهو الاتجاه السلبي. تاني لو انا رجعت للسلايد اللي فوق هتلاقي ان جلسه نيويورك ماشيه كلها في اتجاه واحد وهو الاتجاه السلبي. اذا المفروض لو انا رجعت للسلايد اللي بعديها وقلت لك المفروض هنا انت تشوف ايه، اكيد هتقول لي ان انا المفروض اشوف السعر بيكون بولش سيت اب ايجابي. ولكن لو تفتكر لما انا دايما بستخدم سيت اب معين للدخول لازم في بارامترز معينه انا بكون محددها، وطبعا البارامترز دي انا كنت قايلها لك في المحاضره الاولى. جميل جدا. ايه البارامترز بتاعتي اللي انا بستخدمها هنا؟ لو تفتكر ان انا قلت لك عندي جلسه نيويورك لانش بتبدا الساعه 11:30 تنتهي الساعه 1:30، ده الكلام اللي انا قلته لك قبل كده. ولكن لو تاخد بالك هنا هتلاقيني راسم لك اللاين ده وهو كان الساعه 11. هل ده معناه ان الكلام اختلف؟ لا، الكلام هو، ولكن الفكره هنا انا ليا ابروتش امتى استخدم الساعه 11 وليا ابروتش تاني امتى استخدم الساعه 11:30. هنا في الابروتش ده او في النظام ده انا هنا اعتمدت على الساعه 11. وبالتالي لو تاخد بالك من اول اللاين الاحمر اللي موجود هنا لحد الساعه 11 السعر عمل لي ايه في التايم ويندو اللي موجود هنا؟ السعر نزل للديلي فوليوم امبالانس، خد لي السيل سايد ليكويديتي ابتدى يصعد تصحيح لحد الفوليوم امبالانس، وبعد كده السعر ابتدى يصعد للاعلى. جميل جدا. ايه بقى الشيء اللي انا لاحظته هنا؟ طبعا لو رحت للسلايد اللي بعديها هتاخد بالك ان انا عندي لو قست القاع اللي موجود هنا لحد القمه اللي موجوده هنا هتلاقي ان السعر نزل بالشمعه دي عند ال 50% من قياس الرينج من القاع ده للقمه دي. ده اول شيء. تاني شيء السعر نزل بعد الساعه 11. لو تاخد بالك اللاين الاسود ده هو الساعه 11.
السعر نزل خد لي الشورت تيرم لو اللي موجود هنا، والسعر نزل تريد للجاب الايجابيه اللي موجوده هنا، وابتديت اشوف السعر يصعد بقوه للاعلى. هل الصعود ده كان صعود عشوائي؟ لا، الصعود ده خلف لي وراه فير فاليو جاب ايجابيه، وبالتالي الشمعه السوداء الكبيره اللي موجوده هنا هي عباره عن تشينج ان ستيت اوف ديليفري. طيب لو انا حصل عندي تشينج ان ستيت اوف ديليفري وانا عندي ال 50%، وانا في التايم ويندو اللي انا قايل لك عليه من المحاضره الاولى، ان لو جلسه نيويورك واخده اتجاه، اذا جلسه نيويورك لانش هتاخد عكس الاتجاه. بمعنى ان انا لو عندي السعر كان في جلسه نيويورك ماشي في اتجاه بيرش، اذا المفروض من الساعه 11 ونص اشوف السعر بيبتدي يصحح على الاقل ال 50% من الرينج اللي اتكون عندي من 9 ونص ل 11، فبالتالي المفروض اشوف بولش سيت اب بيتكون. طيب انا لو عندي بولش سيت اب اتكون زي ما انا قلت لك بناء على الشمعه دي، ايه الشيء البسيط اللي ممكن يستهدفه السعر؟ هتلاقي ان انا محدد لك هنا الفير فاليو جاب السلبيه اللي هي دي من قاع الشمعه اللي موجود هنا لقمه الشمعه الزرقاء اللي موجود هنا. زي ما انا قلت لك اي جاب هي عباره عن inefficiency، وبالتالي الجاب دي من النوع السلبي او سي بي، فبالتالي الجاب دي تسمى سيل سايد امبالانس باي سايد inefficiency، يعني السعر هنا موفر لي سيل سايد ديليفري، وبالتالي عندي لاكينج في الباي سايد ديليفري. فانا لو اتكون عندي بولش سيت اب السعر لازم يطلع بالقوه دي للجاب دي، لان الجاب دي فيها لاكينج في الباي سايد ديليفري، فبالتالي هتلاقي السعر هنا دخل جوه الجاب دي توفيرا للباي سايد ديليفري اللي كان حاصل هنا فيه لاك او نقص، فبالتالي السعر بيتوجه بقوه وبزخم لتعويض النقص اللي حاصل لي في الباي سايد اللي موجود هنا. وبالتالي لو رحت للسلايد اللي بعديها هتلاقي الدخول بتاعي كان موجود من الشمعه دي، الستوب لوس بتاعي كان تحت ال 50% من الشمعه دي. ليه؟ لان انا من الشمعه دي انا كنت عايز اشوف السعر يصعد بقوه للاعلى. ليه؟ لان السعر خد لي السيل سايد اللي موجود هنا، عندي ان افشنسي موجوده هنا، او عندي نيجاتيف او بيرش فير فاليو جاب موجود هنا، عندي الحركه من الساعه 9 ونص للساعه 11 كانت كلها حركه بيرش، فبالتالي السعر لو كون لي بولش سيت اب زي ما انا شايف دلوقتي السعر المفروض ما يعمليش اغلاق تحت ال 50% من الاوردر بلوك اللي موجود هنا. بمعنى ان السعر لو اغلق تحت ال 50% اذا السعر كان هيجيب القاعده، وبالتبعيه كان هينزل يجيب السيل سايد ليكويديتي اللي موجود هنا. طبعا التيك بروفيت بتاعي كان عند قمه الفير فاليو جاب. لاحظ ان دي تاني مره يحصل فيها ديفيجن للموديل، وطبعا الديفيجن ده بيبقى غير مقصود، لان حتى التريد دي اللي انا دخلتها من الموبايل، لان زي ما قلت لك قبل كده ان انا عندي التراست الكافيه ان انا اشوف السعر بيتحرك 50 و70 و100 نقطه في اليوم بدون اي مشكله بكل سهوله، لان الكلام ده بيتكرر عليا كل يوم كل شهر كل اسبوع كل سيشن، فبالتالي الكلام ده ايزي جدا جدا. ولكن لو حصل هنا ديفيجن، فالديفيجن اللي حصل هنا بسيط، يعني انا هتلاقيني خرجت عند 42 نقطه. طبعا اي صفقه انا بدخلها ما بدخلش الا بالليميت اوردر، يعني اعمل ليميت اوردر امتى اشتري، الستوب لوس بتاعي بليميت اوردر، التيك بروفيت بتاعي بليميت اوردر. طبعا الخروج بتاعي كان عند الشمعه دي، فبالتالي انا ما بسيبش الماركت يتحرك واشوف امتى هقفل الصفقه، لان انا لو عملت كده يبقى انا حتى في الدخول للصفقه انا ما عنديش استراتيجي وما عنديش خطه واضحه انا هقفل امتى. وبالتالي لو انت بتعاني من فكره انا هقفل الصفقه امتى، او انت بتخش الصفقه بالنسبه لك صفقه عايمه، يعني مش بتحط ستوب لوس ولا بتحط تيك بروفيت، فبالتالي انت ما عندكش موديل واضح، ما عندكش خطه واضحه للصفقه، انت مش عارف هتقفل الصفقه امتى، سواء كانت عامله لك لوس او كانت عامله لك بروفيت. وبالتالي هي دي الفكره من السلسله، ان اي دخول في اي تريد لازم واجباري عليك يكون بليميت اوردر، ليميت اوردر للدخول، ليميت اوردر للخروج، ليميت اوردر للستوب لوس. ما ينفعش ابدا ابدا ان انت تخش الصفقه مانيوالي وتعمل باي مانيوالي من الماركت وتسيب الصفقه شغاله بقى مش عارفه تقفل امتى، سواء على اللوس سواء على بروفيت. وطبعا الخروج من هنا كان عند 42 نقطه، فبالتالي الخروج ممتاز جدا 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 جدا. وبكده انتهت من محاضره النهارده. هسيبكم دلوقتي مع التريد لايف على الماركت. طبعا بسبب ان انا كنت مشغول الفتره اللي فاتت كلها فما عنديش اي تريده مصورها على التريدنج فيو، كل التريدز اللي انا مصورها على الميتا تريدر، بالتالي الصفقه اللي انت هتشوفها دلوقتي من الميتا تريدر مش من التريدنج فيو. انا بتمنى لكم التوفيق، بتمنى اكون قدمت لكم معلومه مفيده، وبالتوفيق لكم جميعا كده يا رب.